تخيل انه في الستينات بعتنا بشر للقمر بتكنولوجيا اقل من اللي موجوده في موبايلك دلوقتي. طب ليه بعد اكتر من 50 سنه والتقدم الرهيب اللي وصلنا له ما رجعناش تاني؟ ناس كتير بتسال هل فعلا وصلنا للقمر، ولو فعلا وصلنا له ليه ما رجعناش تاني؟ تعالوا مع بعض نجاوب على اسئله. اول حاجه في اجابتنا النهارده هتكون الفلوس. انت تعرف ان رحلات ابولو كلفت امريكا اكتر من 25 مليار دولار وقتها، ولو حسبت الرقم ده بالقيمه الحاليه هيطلع حوالي 150 مليار دولار. الدول دلوقتي مركزه على المشروعات المربحه زي الاقمار الصناعيه والمحطات الفضائيه واللي بتجيب عائد مادي وتكنولوجي. تاني حاجه امريكا ما طلعتش القمر خدمه للعلم. زمان كان في حرب بارده بين امريكا والاتحاد السوفيتي، والسباق للقمر كان جزء من استعراض القوه. بس امريكا بعد ما كسبت السباق ده سنه 1969 الحماس قل والضغوط السياسيه خفت. تالت حاجه لازم تحطها في حسبانك المخاطر. الخروج بره الارض مش لعبه، حتى مع التطور العلمي اللي موجود دلوقتي. رحله القمر لسه خطيره، اي عطل بسيط في المعدات ممكن يؤدي لكارثه. وخلينا فاكرين ان في 3 من رواد الفضاء في ابولو 1 ماتوا قبل الرحله ما تبدا رسميا، وده كان بسبب حريق خلال التدريب. دلوقتي العلماء بيبصوا لابعد من القمر، كواكب زي المريخ مثلا. ناسا وشركات زي سبيس اكس شغالين على بعثات للمريخ في المستقبل القريب، وده ممكن يكون اهم بكتير من مجرد الرجوع للقمر. في النهايه شاركني في التعليقات وقول لي هل في سبب خفي وراء عدم العوده للرجوع للقمر، ولا الموضوع ابسط مما نتخيل؟